شوفوا يا جماعة، ال social media هالأيام مولعة حرفياً. القصة بلشت لما الإعلامية دعاء فاروق قررت تشارك جمهورها بشي كتير خاص، صور من زفافها لأول مرة. إي نعم، بعد كل هالسنين فجأة هيك بدون مقدمات نزلت صور من يوم عرسها، واللي كان واضح فيها قديش كانت اللحظة مميزة ومليانة حب. والأغرب من هيك التوقيت، لأنه الموضوع إجا بالتزامن مع عيد ميلاد جوزها، وكأنها عم تقله بطريقة غير مباشرة: كل سنة وانتي حياتي. الناس انقسمت بين يلي انبسط بهاللفتة الحلوة وقال إنها حركة رومانسية نادرة، وبين يلي استغرب ليش هلأ قررت تنشر الصور، خصوصي إنها دايماً كانت محافظة على خصوصية حياتها الشخصية. بس بصراحة الصور بتحكي لحالها، البساطة، الفرحة، النظرات، كل شي فيها بيقول إنه العلاقة بينهم قوية من زمان، مو بس لقطة لل social media. وفي ناس علقوا.